Salut mes chers élèves, j'espère que vous allez bien. Allez, on va commencer la leçon d'aujourd'hui avec une petite révision. Allez-y. دونك اول حاجه غادي نديروها غادي نعطيك الكلمات كالعاده باللغه الفرنسيه وخاصك تعطيهم ليا بالفرنسيه بسرعه اكثر. allez نبداو. qu'est-ce que ça veut dire rester? Rester. Une leçon solide, ouvert, un titre, entendre, dire, heureux, un paragraphe, lire, liquide, un objectif, arriver, connaître, migre, liquide, une conclusion, expliquer, bravo. إذا جاوبتيني بسرعة على هاد الكلمات أنا ملي كنعطيك كلمة بالفرنسية كتعطيها ليا نتايا بالعربية ومعناها، دونك برافو عليك، راك حافظ الدرس. بحالات إلا كان العكس رجع عافاك، راجع الدرس اللي قبل منه. الي دابا غادي نبداو الدرس ديالنا كما العادة. غادي نتعرفوا على 10 ديال لي فيرب و10 ديال لي نو و10 ديال لي زادجيكتيف، وغادي نزيدوهم للقائمة ديالنا اللي حافظين. الي اول فيرب هو الفعل اللي كنعبروا به على الارسال. بغيت نرسل شي رساله او لا هذا، دونك شنو هو هذا الفيرب؟ هذا هو envoyer. envoyer كيتكتب ساهل، شوفوا معايا e n v o y e r، دونك سهله. يفكر، دونك شنو هو الفعل اللي كنعبروا به على التفكير؟ penser p e n s e r، سهل. الفعل اللي كنعبروا به على المشاهده regarder. regarder بسيط r e g a r d e r، سهل يعني كما ينطق يكتب. يجيب répondre. يجيب répondre حتى هي سهله تكتب كما تنطق r e accent p o n d r e. برافو. يشتري acheter. يشتري acheter سهل a c h e t e r، واضحة. يسبب causer. يسبب causer. يسبب causer، شوفوا كيفاش كتكتب ب a u، هي اللي كتعطيني هنايا كو، واضح. c a u كيتجمعوا كيعطيوني كو، ولا لتر اس ملي كتولي حداها او ومحاصرها ما بين او و يو ولات عندي هنا نطقناها زد وليس اس، دونك ولات كوزي، ما كتكتبش بزد وانما باس، واضح. كوزي. برافو. يبدو paraître. يبدو paraître. يبدو paraître. برافو. يتجاهل ignorer. يتجاهل ignorer. يتجاهل ignorer. برافو. يغضب fâché. يغضب فاشي، دونك نسيت هنايا ما نبهتكمش الانيوغي فيها واحد الجي ما كتقراش، كتجي ما بين ان او، دونك لا ديكتي ديالها دابا تبداو تدربوا على ديكتي بلا ما نحتاج انا نقولها لكم، يعني راه برافو تدربوا دابا على النطق. ولا ديكتي غتبقاو فيما كنقول انا تحاول انت تسد عينيك وتكتبها يعني في الذاكره السوداء اللي قلنا، واضح. يغضب فاشي فوق كتكتب كما تنطق، غير كنديروا فوق منها شابو، واضح. يتكلم parler كذلك تكتب بكل سهوله. دونك غادي نحاولوا اننا نحجبوا الكلمات في الاول بالعربيه ونقراوهم بالفرنسيه ونشوفوا واش عرفناهم بالعربيه ونعاودوا. دونك هنا خصك توقف لا فيديو ودير هذه المرحله هذه، تكتب لي فيرب ديالك في الدفتر وتحجب الكلمات بالعربيه وتحاول تقراهم بالفرنسيه هنا قبل ما درتي لا حفظ لا والو، وتشوف واش عقلتي على المعاني ديال لي فيرب ديالنا. دونك اول فيرب عندنا هو envoyer معناه برافو ارسل. penser معناه يفكر. regarder معناه يشاهد، جيد. répondre معناه يجيب. répondre معناه يجيب. acheter معناها يشتري. causer معناها يسبب. paraître معناها يبدو. ignorer معناها يتجاهل، جيد. fâcher معناها يغضب. parler معناها يتكلم، جيد. اذا درتي هاد المرحله هذه كتسهل عليك الحفظ. من بعد خاصك تحجب الفرنسيه وتقرا بالعربيه، وخصك تعرف واش الفيرب عرفتيه بالعكس او لا، يعني تحفظ من الاتجاهين غير ماشي من فاصل واحد، تحفظ من العربيه للفرنسيه ومن الفرنسيه للعربيه، جيد.
دونك هنايا من بعد ما حفظنا لي فيرب ديالنا راهم ساهلين وبساط، غادي ندوزو نشوفو لي نون شنو عندنا في الاسماء ديالنا. دونك عندنا اندغوا سافو دير بلاص يعني مكان. اندغوا مكان. كيفاش كتكتب اندغوا؟ او ان دي ار او اي تي. تي ما كتنطقش حيت ما كايناش معاها الدعامه اللي غتخليها تنطق، واللي هي ان شاء الله فاش غادي ندير لكم الدرس الخاص بلا ليكتور غادي تفهموا كل شيء، يعني ما يبقاش عندكم مشكل مع كيفاش تقراو الكلمات ولا كيفاش غادي تكتب. ملي تكون عندك لا ديكتي غتولي سهله. هي الفرنسيه فيها واحد الصعوبه ان ما كاينينش بعض ماشي كلشي الكلمات كما تنطق وتكتب، يعني كاينين كلمات انهم ماشي غير في الفرنسيه، في كاع اللغات كاينين كلمات اللي ماشي كما كيتكتبوا كما كيتنطقوا، كيكونوا كيتكتبوا تنطقوا بشكل وكيتكتبوا بشكل اخر. جيد. الوصف لا ديسكريبسيون. دراري ديال الاولى اعداديه راكم قريتوا لا ديسكريبسيون فيزيك، لا ديسكريبسيون مورال، يعني الوصف لا ديسكريبسيون فيزيك الوصف ديال الذات، يعني كنوصفوا الشعر والعوينات والنوياف والطوله والقامه وهذا هادشي كله كنوصفوه فاش كنديروا لا ديسكريبسيون فيزيك. وملي كنديروا لا ديسكريبسيون مورال كنهضروا على العقليه ديال الشخص، يعني كنهضروا على العقليه والعاطفه ديالو هو كيفاش داير مورالمون. جيد. تجربه اون اكسبيريونس سهله. تجربه اون اكسبيريونس. ملي كنقولوا شي كلمه كتبدا باكس دونك كنحطوا او وعاد كنحطوا لا لتر اكس ومن بعد كنكمل اكس او اكس بي او اكسون ار اي او ان سي او. اكسبيريونس. دونك شكون هي اللي نطقناها؟ يون هي اي او ان تنطقات لا لتر بحال الياء. واضح؟ اكسبيريونس. جيد. تقرير un rapport. تقرير un rapport. un r a po. donc po p مفخمه دونك نديرو دو بي بي un rapport o r un rapport. جيد. الكلمه اللي وراها الصوت لا فوا. الصوت لا فوا سهل قلنا وا هي او اي، اذا غتكون تكتب سهله. لا يعني باش عرفناها يعني اداه التعريف هي لا voix donc V O I X. la voix سهلة تكتب بسهولة. حقيبة معناها sac. le sac. الحقيبة وإلا قلنا ان sac يعني حقيبة واحدة، يعني حقيبة واحدة. وإلا قلنا لو sac يعني الحقيبة اللي كنعرفوها. هذه معرفة أخرى أنا كي راه غادي نشرح لكم هذا الدرس حتى هو ديال الفرق ما بين لو و ان و لا و اون، وفوقاش كنديروا لو، فوقاش كنديروا لا، فوقاش كنديروا ان، فوقاش كنديروا اون. هادشي غادي نشرحو لكم ان شاء الله. دونك لو ساك الحقيبه معروفه، يعني هذه كلمه كنعرفوها ياك. لا سال الغرفه كنقولوا لا سال مونجي، غرفه الاكل يعني قاعه الاكل. كنقولوا لا سال دو بان يعني ديال الدوش ياك، كنقولوا لا سال دو بان. دونك هنايا معروفه كلمه لا سال. واضح؟ هي قاعه او غرفه. مره اون فوا. دونك هنايا مره ما كنقصدوش بها باسي يعني داز، لا، مره كنقصدوا بها واحد المره، يعني في يوم من الايام كنقولوا مثلا في واحد المره كنلقاوها بادين بها بزاف ديال لي تيكست إلي تي ان فوا، يعني في مره ياك، في احد المرات. إلي تي ان فوا في احد المرات. اذا اون فوا مره واحده. واضح؟ اذا كتكتب هي سهله فوا دونك اف او اي اس. الدم لو سون. الدم لو سون سهله حتى كيفاش كتكتب اس ا ان جي، فيها غير الجي اللي ما كتنطقش. شيء شوز اون شوز شيء. واضح؟ كيلكو شوز شيء ما. اذا شيء شوز كتكتب سي اش او اس. واضح؟ جيد. غادي نشوفوا دابا لي زادجيكتيف. دونك شنو عندنا في لي زادجيكتيف هنايا؟ عندنا مالونيت. مالونيت معناها دنيء. مالونيت معناها دنيء، يعني شخص كذاب وخايب كنقولوا ليه مالونيت. تفهمنا؟ شرير ميشون يعني شخص قبيح. واضح؟ كنقولوا له ميشون يعني شرير. سهله كيفاش كتكتب. لاحظوا مالونيت و شرير كيفاش كتكتب. عندنا ام ا ال اش ما كنطقوهاش ولكن كنكتبوها او ان ان او لا لتر او فيها شابو وشابو و تي او يعني مالونيت لان التي نطقت دونك خاصها دعامه اللي هي او. جيد. شرير ميشون ام او اكسون
سي اش ا ان تي، حيت قلنا ميشون نطقنا اون هي ا ان. واضح؟ جيد. عصبي نيرفو، الا بغينا نقولوا عصبيه نيرفوز، بحال الشكل ديال هاد ميشون. الا بغينا نقولوا شريره غنقولوا ميشونت، و نيرفو غادي نقولوا نيرفوز. دونك هذيك اكس غادي تحول اس وغنزيدو حداها او باش غتولي نيرفوز. جيد. متفائل اوبتيميست، متفائل اوبتيميست، جو سوي اوبتيميست، انا متفائل. اوبتيميست، واضح؟ اوبتيميست متفائل. كسول paresseux، كسول paresseux، كسول paresseux تكتب P A R E S S E U X، سهلة. paresseux. جيد. متشائم بيسيميست، متشائم بيسيميست. انا كتبت متشائم هنا صغيره ما تبان لكمش، حاولوا تكتبوها. المهم بيسيميست متشائم. بالنسبه اللي ما كتبانلوش السبوره يتبع معايا الكلمات اللي تنقول بالفرنسيه هما واضحين. انا تنتعمد انني نكتب الفرنسيه كبيره باش تكون واضحه، العربيه تكتب صغيره. في حاله الا ما بانتلكش اسمعني غير اشنو قلت، رجع الفيديو اسمع اشنو قلت وكتبها. دونك بيسيميست متشائم، بيسيميست متشائم. جيد. قليل peu، donnez-moi un peu de pain، un peu، شويه الخبز. peu، واضح؟ قليل. grand، كبير. هادو عرفناهم كيفاش كيتكتبوا بلا ما هذا. دونك ها هما حاولوا تدربوا عليهم بالنسبه اللي ما كيعرفش ليهم. grand، كبير. جيد. رائع مانيفيك، رائع مانيفيك، رائع مانيفيك. تكتبوا كما تنطق فقط لا لتر جي كاينه ما بين ا و ان وبقيه صافي سهله. اذا مانيفيك غنكتب ام ا جي ان اي اف اي وغنزيد حداها ك. دونك عرفنا كيفاش كتكتب كو سهله. ك يو واضحه بسيطه. ساخن شو، ساخن شو. ديجا عطيتكم بارد اللي هي فخوا، دونك هاد الكونترير ديالها ساخن شو. من بعد غادي نطلب منكم في الاخر ديال هاد السلسله هادي انكم تنظموا النيه الاضداد والمعاني، وغادي نقول لكم شنو سميتهم بالفرنسيه دابا باش ما نرونكمش. غنخليها حتى الحصه ديالها ان شاء الله. انا نسبق الفوكابولير عاد القواعد، دونك ضروري غنعطيكم القواعد، ما نمثلش ليا ما نعطيهم لكمش. ضروري غنعطيكم القواعد، ولكن الفوكابولير اولا نحفظوا بعدا نرميو واحد الباكاج نعقلوا عليه، وديك الساعه عاد نشوفوا البقيه. دونك غادي نعاودوا هاد 30 كلمه اللي حفظنا في الحصه ديال اليوم على بركه الله. عندنا envoyer يرسلوا، réponse عفوا penser يفكروا، regarder يشاهدوا، répondre يجيبوا، acheter يشتري، causer يسببوا، paraître يبدو، malhonnête عندنا ما عطيتكمش malhonnête عفوا كاينه هنا اسفه انا كنقرا في لي فيرب وتافه شويه. دونك وقفت في كوزي يسببوا، paraître يبدو، ignorer يتجاهل، fâcher يغضب، parler يتكلم، endroit ça veut dire مكان، la description الوصف، une expérience تجربة، un rapport تقرير، la voix الصوت، le sac الحقيبة، la salle الغرفة، une fois مرة، le sang الدم، une chose شيء. بالنسبة للادجيكتيف اللي عطيتكم malhonnête ça veut dire دنيء، méchant شرير، nerveux ça veut dire عصبي، optimiste متفائل، paresseux كسول، pessimiste متشائم، peu قليل، grand كبير، magnifique رائع، chaud ساخن. كنتمنى ان الدرس ديال اليوم يكون سهل وظريف على قلوبكم، نتمنى يكون ما نثقلش عليكم. السلام عليكم ونتلاقاو ان شاء الله في فيديو جديد، وكنتمنى ان السلسله هذه تستافدوا منها وتكونوا غاديين معها سيريوز، يعني معقول ومضبوطين وتخدموها جيدا. يعني واخا تجيك في الاول صعيبه، ولكن حاول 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 باش تتعلم، لحقاش ملي غادي تذوق الحلاوه ديال اللغه صافي ما يبقاش عندك مشكل. وحاولوا انكم ديروا ليها واحد ساعه ولا ساعتين، حاولوا ما امكن تكون اكثر من ساعه يعني باش تعلم بسرعه. اعطيها واحد ساعتين باش تعلم ليها ان شاء الله،
وما يبقى عندك حتى شي مشكل مع اللغه الفرنسيه. هذه هي الامنيه ديالي. اوغفوار، نتلاقاو في حلقه جايه ان شاء الله، وما تنساوش انني احبكم في الله. السلام عليكم.